خبير الميكانيك، مقدم لكم من طرف ميكانو المغرب وافريقيا. خوتي الحريفيه، السلام عليكم. بغيت نشارك معكم الجواب للسؤال اللي طرحوا علينا السي عبد العزيز من مدينة مراكش. السؤال تيقول: عندي واحد السيارة في المحل المانية الصنع 2012، 3 سيلندر ديزل، طوموبيل فاشله، يعني كاين عندي ال manque de puissance وكيطلع ليا في mémoire défaut tension de référence du transmetteur C coupure. السي عبد العزيز، عاد كتستعمل appareil diagnostic multimarques، خاص ولا بد تعرف على السيارة بطريقة صحيحه 100%، النوع والموتور، la cylindrée والعام ومعلومات اخرى باش تقربك اكثر من المشكل. هاد الحالة اللي تواصلتي معنا على ودها دابا اللي هي tension de référence du transmetteur C coupure، كتعني باللي ما وصلش ال calculateur معلومة ولا بزاف ديال المعلومات من capteur ولا من بزاف ديال les capteurs اللي كيتشاركوا في l'alimentation 5 فولت، واللي غادي نذكروهم ليك دابا. اي واحد في les sondes de température، بحال capteur ديال الحرارة ديال الماء، capteur ديال الحرارة ديال ال gaz d'échappement، وال capteur ديال الحرارة ديال الريح اللي داخله، ال pédale d'accélération، ال capteur de phase، ويقد يكون اي capteur اللي كيتشارك معاهم 5 فولت. كيف ما يقد يكون المشكل بعيد وطالع لك في نفس ال défaut، بحال اللي غيعطيني المعلومة على l'embrayage ولا على ال point mort. اول حاجة غادي تقلب السي عبد العزيز وهما les fusibles باش تاكد باللي les capteurs راه واصلين l'alimentation، وهذا احتمال وارد جدا. ثاني حاجة هي تاكد واش شي واحد فيهم court-circuité من الداخل. باش تعرف بالضبط فين كاين المشكل غادي تبدا كل مرة تحيد فيهم واحد وتعاود تقرا ال mémoire défaut وتشوف واش كاين شي تغيير، ولا تعبر l'alimentation بال multimètre. ثالث حاجة هي ت vérifier ال câblage ديالها وترد البال مزيان. تقدر تكون عندك سيارة ما فيهاش شي option وركب فيها ال câblage اللي فيه ديك l'option، بحال la clim ولا ال boîte à vitesses automatique ولا ماشي اوتوماتيك، وتيطلع لك بحال هاد ال défaut. واخر حاجة هي المشكل يكون عندك في الداخل ديال ال calculateur وخصك تبدلو. كنتو مع خبير الميكانيك، قدم لكم من طرف ميكانو المغرب وافريقيا.